خلاص. يعني حمود يلعب ببجي، انا شنو لازم على ابانش خطيه ومقرود. شكو ايش بيك ولا تصيح؟ يعني البارحة هن اشتروا لنا تليفونات، واليوم اخذوا تليفوني، بعدني حتى ما تهنيت به. ليش؟ خلينا حمود يلعب ببجي، يعني حمود يلعب ببجي للصبح وانا اخذوا تليفوني، ليش؟ على مود حمود يخاف ويمسحها. زين انا ما عندي بوبجي، ليش ما اخذت تليفون حمود؟ على مود انا اخاف وما انزلها، ليش انا دائما الضحية؟ مخليني كبش فداء. وزين حمود يخاف؟ اي والله خاف، قام يرجف، بعد ما ينزل بوشنكي ينزل بالحاويات. يعني اول ما اشترينا التليفونات تعذرته، قلت له يا حمودي لا تنزلها لا تنزلها، مو راح تهجم بيتي انا اللي اقع بيها. قال لا، نزلها واخذوا تليفوني. يا رب دعوة مظلوم، روح يا حمودي ان جعل يطلع لك هكر يشلع بلاجمك. والله اليوم ما رجعوني تليفوني، اذا ما فنشوك بالبوبجي لفنشك بالصاله صوره وصوت. انا اليوم اعلمك يا بلاجم من المهدد. سهلة.